الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ياسين تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم وإنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون وأوحينا إلى موسى أرسل فإذا خفت عليه فالقي في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنما نولد وجاهله من المرسلين بل ستتوالى في الأمر يكون لهم عدو فحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين وكانت امرأة فرعون قرة عين لي ولد لا تقتلوه عسى أن ينفعنا ونتخذه ولدا ما يشعرون واصبحت بعضهم لموسى خالقا إن كان لتبدي به لولا ورمت ملكين لتكون من المؤمنين وكانت لخلقه تسير وبصرت به أنجلا وهم لا يشعرون وحرمنا عليه الموالي من قبل فقالت أن أدلكم على الذين يقولونه لكم له ناسخون ولدناه إلى أمه كيف تبين ولا تحزن ولتعلم أن وعد الحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وجعل المدينة على حين غفلة من أهلها ووجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه ولا أتى من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم قال رب بما أنعمت علي فلنكن سهيلا للمجرمين فاصبح في مدينة خائفا يترقب هذا الذي استنصره بلمس يستصرخه قال له موسى إنك لغبي مبين فلما رأى أن يمشي بالذي وعدوه لهما قال يا موسى الله لك تولي كما قتلت نفسا بلمس إن تريد أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المسلمين وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملك يأتمرون بك ليقتلوك واخرج إني لك من الناسين وخرج منهم خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولما توجه تلقى مدينة قال صارت به أن يهدي به سواء السبيل ولما ورد قال مدينة وجد عليهم قد من الناس يسكون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرياح وابونا شيخ كبير فزكاهما ثم تولى يزل فتنبيني الماء أنزل من خير فكير وجاءته إحداهما تمشي على استحياء
عليها إذ قالت امرأتي ندعوك لنجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاء وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين نجوت من القوم الظالمين نجوت من القوم الظالمين قال امرأة يا رب استعجل إن خير استعجلت النبي الأمين فإني أريد رؤيا كذا ونزلها فإنها تجمع لثمانية إذا لأن أتممت أشرف من الدين وما أريد أن أشك عليه ستجدني إن شاء الله من الصالحين قال ذلك بيني وبينك اليوم الأجلين كذلك فلا عدوان عليه والله على ما نقول وكيل الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أستغفر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولما قضى موسى نزل وسار بأهله ناس من جانب الطور نارا قال لأهله إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس ووجد على النار هدى ولما جاء نودي يا موسى إني من شاطر ما بالأمن في البقعة المباركة من الشجرة يا موسى إني أنا الله رب العالمين وإذ يسعى فلما رآها تفرز كأنها جاء ولا مدبرا ولم يجب يا موسى اقبل ولا تخف انك من الامنين اسلك يدك في ذلك تخرج فاذا من السوء واسمك اليك جناك من ربك ذلك برهانا من ربك يا فرعون وملئه انهم كانوا قوما فاسقين قال رب اني قتلت نفسا فخاف يقتلون واخي اعرف نفسه مني لساني واسلك معي لكي يصدقني اني اخاف ان يكذبون قال سأشد أزلك بيدي ونجعل لكما سلطانا فلا يصل إليكما بآياتنا أنتم وما يتبعكم الغالبون فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفتر وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين وكان موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده فمن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وكان فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري وأنقذ بي هذا ولدني فجعلني سبحا لأن ينتهي إلى موسى ومن أظنه من الكاذبين واستكبر وجنوده في الذي بجلك وظنوا أنه إلينا يرجعون وخصمه وجنوده فنبذناهم في اليم ننظر كيف كان عاقبة الظالمين وجعلناهم قد يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون ربنا في هذه الدنيا لنا ويوم القيامة هم من المقبوحين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون وما كنت بجانب الغرب إذ قضينا إلى موسى وما كنت من الشاهدين ولكن أنشأنا قرونا فتطاول عليهم الأمر وما كنت سامعا في أهل المدينة تتلو إليهم آياتنا ولكن كنا مرسلين وما كنت بجانب الغرب وكنت بجانب الطور إذ نادينا على كلمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقول ربنا لولا أرسلت علينا رسولا فنتبع آياتك ونكون الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن قطعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المخزرين ويوم يناديهم فيقول لشركائي الذين كنتم تزعمون قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا له ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين ومن عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وهو الله لا إله إلا هو له الأمر في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل
الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ويوم يناديهم أين شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن لك لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أستغفر الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن قارون من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتيحه لتنوء بعصبة أولي القوى إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله دار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا واحسن كما أحسن الله ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه هو المثل جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون وخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم وقال الذين أوتوا العلم ويلكم وهو خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون وخسفنا به وبداره الأرض وما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين واصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون وإن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لو أن الله علينا لخسف بنا وإن كأنه لا يفلح الكافرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن رادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب رحمة ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدعو مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء خالق إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله. Saya ibaratkan